Je ne vois pas votre nom, mademoiselle Carlson. À quelle heure aviez-vous rendez-vous? C'est bizarre. Vous êtes sûr de ça? Mademoiselle Carlson n'a pas rendez-vous. Monsieur Beaumont, je m'appelle Maxine Carlson. Je devais passer un entretien pour avoir un poste dans votre entreprise, sauf que Oliver Yates l'a annulé. Donc c'est pour ça que vous êtes là? السلام عليكم متتبعين ومتتبعات قناة مانكوم. اليوم ان شاء الله اختاريت باش ندوي لكم على موضوع مهم في الدومين بروفيسيونيل اللي هو لا نيغوسياسيون بروفيسيونيل. بعدا كنشكركم حيت اختاريتوا انكم تفرجوا في لا فيديو، وغنبداو باول حاجه نعرفوا شنو هي لا نيغوسياسيون بروفيسيونيل. لا نيغوسياسيون اون جينيرال هي المساومه بالعربيه، وهي واحد لا تكنيك كنستعملوها باش ناخذوا داكشي اللي بغينا بلي موين اللي عندنا. فمثلا ممكن ان داكشي اللي نكونوا باغيين يكون انفورماسيون، ممكن يكون اون مارشانديز وحنا عندنا واحد البودجي، ممكن يكون ان بوست في شي اونتربريز. دونك حنا غادي نجيو بلي كومبيتونس اللي عندنا ونبينوا لونتربريز يعني حنا شنو ممكن نقدموا ليها، شنو هو لو بلوس اللي غادي نزيدوا ليها. الوغ دونك اللي خلاني ندوي في هذا الموضوع هو واحد لا سيري تيليفزيونيه اللي سميتها رانسوم، واللي كتكلم على واحد الناس اللي كومبيتون في الدومين ديالهم اللي هو لا نيغوسياسيون، خدامين في ان كابيني اللي سميتو كريسيس ريزولوشن. وهاد الناس غادي نحاولوا اننا نتعرفوا عليهم بعجاله. دونك كاين إيريك بومون اللي هو سي او ديال لونتربريز، كاين اوليفيي ييتس هو ان بروفايلر، دونك من بعد غادي نشرح لكم شنو هو ان بروفايلر. كاين زارا الام هي واحد لانفيستيغاتريس، كاين ماكسيم كارلسون. ماكسيم كارلسون هي واحد شيرشوز دومبلوا، واللي غادي دير المجهود ديالها الكامل باش تدخل لهاد لونتربريز هادي. دونك حنا اليوم غادي نسلطوا الضوء على ماكسيم كارلسون وشنو هما لي تكنيك اللي غادي تستعمل باش تخدم في كريسيس ريزولوشن. بقاو معنا باش نكملوا لكم. Maxine Carlson pour Eric Beaumont. Je ne vois pas votre nom, mademoiselle Carlson. À quelle heure aviez-vous rendez-vous? C'est bizarre. Vous êtes sûr de ça? Mademoiselle Carlson n'a pas rendez-vous. الوغ دونك كيف ما كيبان لكم هنا لا بيرسيفيرونس ولا الاصرار ديال مادموزيل كارلسون خلاها تمشي حتى للكابيني ديال كريسيس ريزولوشن، ودعات باللي ان عندها ان رونديفو مع لو سي او إيريك بومون. مي مالوغوزمون تلاقات مع مسيو ييتس. مسيو ييتس سي ان بروفايلر déjà. Donc un profiler c'est qui? C'est une personne qui a la capacité d'analyse du comportement psychologique d'une personne، بحيث هو غير من les expressions faciales يعني التعابير ديال الوجه ولا من body language، من خلال لو لونغاج كوربوريل ولا من لو طون ديال لا فوا سورتو تعرف لا بيرسون اللي قدامه شكون هي وكيفاش دايره باش كيحاول يتصرف معاها بالطريقه اللي كتناسبها. دونك هنا الدور ديالو لو رول ديال مسيو ياس اللي تري امبورطون في ليكيب ديال إيريك بومون، حيت لا بلوبار ديال لي نيغوسياسيون تيكونوا باغ تيليفون، وهو اللي كيعطي لاناليز ديال لا سيتوياسيون لإيريك بومون باش إيريك بومون كيجاوب ولا كياخد داكشي اللي بغا ديبوندامون لا بسيكولوجي ديال السيد اللي تيدوي معاه. دونك ندوزو ان اوتر اكستري ونشوفوا لي تكنيك اللي تستعملوا فيه. الوغ دونك فوالا. Monsieur Yates. Bonjour. Bonjour. Vous avez eu mon message? Oui. Sauf que je comprends rien. D'abord, vous me dites que j'ai le profil idéal et après, j'ai même pas le droit à un entretien. C'est la vie, ce sont des choses qui arrivent. Peut-être, mais j'aimerais parler à un responsable. C'est moi qui gère le recrutement. Vous conveniez? Maintenant, vous ne convenez plus. Monsieur Beaumont n'est peut-être pas de cet avis. Faire appel à la peur d'une autorité supérieure. Vous avez bien appris vos leçons? Le seul problème, c'est qu'ici, on est dans la vraie vie et qu'on n'est pas à l'école. Bonne journée, mademoiselle. الوغ دونك كيف ما كنلاحظوا دونك مادموزيل كارلسون تعرضت للرفض بور لا دوزيام فوا من طرف مسيو ييتس. الشيء اللي خلاها تستعمل واحد لا تكنيك اللي كتسمى فيغ ابل على لا بور دون اوتوريتي سوبيريور. دونك هاد لا تكنيك هادي كنشوفوها بزاف في لي زونتربريز دو سيرفيس. باغ اكزومبل نتا ملي كتمشي
pour un service كتهضر مع لاجون اللي كيكون في لا ريسبسيون ولا لو كاسيي ولا اي واحد كتقول ليه فوالا رون موا سو سيرفيس ولا عطيني هاد القضيه هادي تيقول لك لا كتقول ليه فو مابلي فوتر ريسبونسابل ولا ابل موا ماناجر الشيء اللي كيخليه بحال يتشدد ولا كاين اللي كيخاف كاع وكيعوض لك السيرفيس ديالك مع مسيو ياتس الا لاحظتوا واحد القضيه منين قال لها لو نون ديال لا تكنيك دارت واحد الضحكه خفيفه دونك هو قراها كما قلت لكم هو تيقرا لي زيكسبرسيون فاسيال دونك قرا في الوجه ديالها واحد لاسونسياسيون ديال الفيكتوار وقلب لها كلشي راه دار لها بحال لي في سكوربيون كيف ما شي واحد كيقول لك شي حاجه غير باش انت كتحل كتبدا تضحك حتى كيتقلب عليك دونك فوالا هادشي اللي دار لها قال لها شوفي هنا راه ماشي مدرسه قال لها مزيان وزافي بيان ابخي فو لوسون مي هنا راه ماشي ليكول صافي هنا بحال قلتي كانت الضربه القضيه هنا فين هي سكشات وما قدرت تقول والو و فوالا ندوزو لو ديرني اكستري دونك غيكون سو فورم ديال واحد لونتروتيان دومبوش اكسيليري نكتشفو جميع. Monsieur Beaumont, je m'appelle Maxine Carlson. Je devais passer un entretien pour avoir un poste dans votre entreprise, sauf que Oliver Yates l'a annulé. Donc c'est pour ça que vous êtes là? Si Oliver a rejeté votre candidature, je peux rien faire. Désolé, mademoiselle. Je vous en prie. Je viens d'avoir mon diplôme à Northwestern avec mention très bien. J'ai été contactée par des cabinets d'avocats, par des banques d'investissement, par des startups. Félicitations. Ce que vous avez fait dans cette église tout à l'heure, c'est exactement ce que je veux faire. C'est tout? C'est ça votre argumentaire? Allez. T'es sérieux? Elle parle le latin? Enfin, Carlson fait partie de l'équipe Eric Beaumont. Watchi cherche à la compétence et surtout la persévérance ديالها. في هذا l'extrait هذا كاينين دو تكنيك اللي مهمين بزاف. دونك لا بروميير تكنيك نقدروا نسميوها لا تكنيك دو 30 سكوند بحيث انك كتعطي اون بريزونطاسيون على لو باركور بروفيسيونيل ديالك اي لو باركور سكولير في قل من 30 سكوند. وهاد القضيه هذه مهمه بزاف علاش دونك كيقول لك تخيل راسك بحال داخل واحد لي موبل ولا واحد لونتربريز فيها لاسانسور وفي هذاك لاسانسور كتلاقى مع السي او ديال لونتربريز دونك كيخصك تبريزونتي راسك في قل من 30 سكوند قبل ما توصلوا دونك عندك واحد 30 سكوند باغ اكزومبل باش توصلوا لا ديريكسيون دونك كيخصك تبريزونتي راسك في 30 سكوند ولا قل ومن بعد تطلب داكشي اللي بغيتي. الوغ دونك هذه هي لا تكنيك مهمه دونك كيخص اي واحد فينا يحاول يوجد هاد لا بريزونطاسيون. اي ابري كاينه لا تكنيك ديال في لا نيغوسياسيون اللي سميتها لو سي بي. لو سي بي سي كوا سي لوبجيكتيف كومون بارطاجي سكي في كو انت كتبين هذاك لانترلوكيتور اللي اون فاس معاك شنو هو لوبجيكتيف كومون اللي بيناتكم حيت في الاخر ديال لا ديسكوسيون مادموزيل كارلسون قالت ليه فوالا داكشي اللي درتي في الكنيسه راه اكزاكتومون سكو جو فو فير دونك داكشي اللي دار في الكنيسه غادي نشوفوه من بعد في الحلقات الجايه وغنشوفوا علاش قال لزاغا il parle le latin حيت زاغا ما فهمت والو كيفاش قال لها مونطي دون لا فواتور قال لها هو راه il parle le latin غنشوفوا هاد القضيه هذه حتى هي ديسي لا كنتمنى ان لا ديسكوسيون ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. عندكم شي تعليق ولا شي حاجه بانت لكم بغيتو تضيفوها خليوها لينا في لي كومونتير. عجبكم لا فيديو ديروا لايك اللي باقي ما تابوناش يدير ابوني. فوالا دونك كنتمنى ان لا ديسكوسيون تكون عجباتكم انكم تكونوا استفدتوا معنا وكنقول لكم السلام عليكم يا بلو تار.